السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك. اليوم جبت نشارك معكم واحد الوصفة ديال القبض. اللي عنده القبض، هذا الورد البلدي. ها هو الورد البلدي. كتشدي هذا الورد البلدي، كتاخدي هكا حفينة منه، حفينة على قياس يديك، كتغسليها مزيان وتنقيها. غادي تجيب واحد الكاسرونه وتحطيها فيها بحال هكا، كتزيدي عليها كاس ديال الماء، كاس ديال العنبه ديال الماء، وكديرها فوق البوطه. يلا كتبدا تغلى واحد شويه، صافي كتحيديها من البوطه، كتصفيها، كتشربيها على الخوا، كاس على الصباح كتشربيها. والله اخوتي الا مجربه، هذه خطيرة. اللي عنده القبض، وحق الله القبض راه صعيب، اللي عنده القبض هذه هي الوصفة ديالو. الورد البلدي ماشي شي حاجة صعيبه، ساهله. كتمشي عند العطار، كتاخدي 3 دراهم ولا 2 دراهم، كتجيبي حفينه، كديريها في كاس ديال الماء د العنبه.